مساء الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير، وكل سنة وكل إخوتنا المسلمين بخير بمناسبة عيد الفطر المبارك لهم بعد صيامهم صيام شهر رمضان المعظم لهم. هناك أقاويل كثيرة وأفعال كثيرة. أقاويل أن الفتاة القبطية القاصر دميانة أيمن تركت دينها المسيحي. هل هذه الأخبار أخبار حقا؟ ولماذا كل هذه الأقاويل منذ بداية هذا الشهر، شهر إبريل الماضي، وكل هذه الأحداث في شهر رمضان من أجل توقيع الفتنة بين إخوتنا؟ ولكن حقيقة الأمر أصبح كثير من الإطالة وكثير من الهمجية وكثير من محاولة الواقعة بيننا وبين إخوتنا، ولكن لن يتمكن أحد أبدا لهذه الأمور الآسفة. وتمكنت رجال الأمن من إعادة الفتاة القبطية القاصر دميانة أيمن طلعت صاحبة العمر 15 عاما، والتي اختفت أول أمس في بهتيم بشبرا الخيمة. خد بالك من الكلام، أول أمس. ويتم الآن إنهاء كافة الإجراءات القانونية تمهيدا لتسليمها لأسرتها. من هي دميانة أيمن طلعت؟ دميانة أيمن طلعت هي فتاة قبطية قاصر تبلغ من العمر 15 عاما، اختفت في ظروف غامضة يوم الجمعة الموافق 29 إبريل الساعة 12 ظهرا. وكانت دميانة قبل اختفائها في طريقها للدرس من أمام مساكن إسكو في بهتيم، واتهمت أسرتها شابا باختطافها، وقام بإرسال رسالة لأسرتها عبر تطبيق الواتساب يبلغهم فيها أن دميانة صاحبته وبصحبته. واستغاثت على الفور أسرة دميانة أيمن طلعت برئيس الجمهورية السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي والسيد وزير الداخلية وجميع الأجهزة الأمنية بسرعة التدخل الفوري من أجل عودة الفتاة لأسرتها ولمنزلها. ولكن قبل أي شيء، هل بالفعل ذهبت دميانة مع زميلها أو صاحبها زي ما هو بيقول؟ وهل هي تركت أهلها ودينها بسبب هذا الشاب؟ أسرة دميانة تطلب الدعاء والصلاة من أجل عودة ابنتهم المختفية. وطالبت أسرة وأصدقاء دميانة أيمن طلعت في رسالة لجموع الأقباط بطلب تكثيف الصلاة والدعوات من أجل عودة الفتاة القاصر دميانة طلعت لأسرتها سالمة ودون أي أذى، وسرعة التوصل للخاطف الذي لم يعلن عنه حتى الآن، ولم يعلن شيء عن هويته حتى الآن. وعلق أحد الأقباط على استغاثات أسرة دميانة إن مصر بلد الأمن والأمان، وإحنا عايزين نلاقي الأمان في بلدنا. واستجابت على الفور الأجهزة الأمنية لاستغاثات ونداءات أسرة دميانة والأقباط، وتحركت على الفور ليتم الإعلان منذ قليل عن التوصل لمكان دميانة أيمن طلعت، وأنها الآن بصحبة الجهات الأمنية وفي انتظار إنهاء الإجراءات القانونية قبل تسليمها لأسرتها. قيل قبل ذلك بنفس هذا الكلام ونفس هذه الألفاظ عن سيمون عادل التي كانت بالوراق. الحقيقة هنا، الحقيقة أين؟ لا نعرف ولا نستطيع أن نعرف. إعلام معتم وإعلام مظلم وأخبار مظلمة. الحزن والحسرة يسيطر على الجميع لحظة دفن بشوي وميرنا. ماذا حدث؟ سادت حالة حزن بمحافظة الإسكندرية بعد أن ودعت المحافظة الشقيقين بشوي وميرنا شفيق اللذين توفيا أثر حادث كبير أثناء استعدادهما لحضور حفل خطوبة شقيقتهما،
لقتل العريس والعروس بقى في العناية المركزة. ماذا حدث؟ خيم الحزن على رواد مواقع التواصل الاجتماعي وأصدقاء الشقيقين، حيث نعتهم بكلمات حزينة احتوت على حزن وربما صدمة مما حدث. دفن بشوي وميرنا، أصوات الأجراس تدوي، ورود بيضاء في المقدمة وصور المفقودين تصدق الصناديق. هكذا كانت جنازة الأخوين التي حضرها المئات العشاق والأقارب بكنيسة القديس جورجيوس بغيت الجاية بالإسكندرية، حيث نشر العديد من الأصدقاء مقاطع فيديو تسجل لحظة تشييع ودفن الطفل ثنائي وسط بكاء العشاق يرددون وداعا عزيزي. حادث وفاة أشقاء العروس. نشر شاب يدعى مينا عماد تفاصيل الحادث طالبا الدعاء لأصدقائه الذين تعرضوا لحادث مأساوي أدى إلى نقلهم للعناية المركزة خلال الساعات الماضية. عبر حسابه الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، ميري وخاطبها تعرض لحادث أثناء ذهابهما لإرسال إكليل من الزهور من شوية، وحالتهما لسوء الحظ كانت صلاتهما قوية، مؤكدين أن إخوة العروس بشوي وميرنا والمصور قد ماتوا بالفعل. مات المصور وتوفى شقيقهما بشوي وميرنا أخته أيضا. ميرنا شقيق طالبة الفنون الجميلة وشقيقها بشوي، هؤلاء الإخوة الذين عاشوا في خدمة الكنيسة في فريق الكشافة شاهدوا من قبل الأصدقاء والأقارب ذو التشنئة الجيدة والمعاملة الجيدة. نشأوا تنشئة جيدة جدا، وعاشوا معا وغادروا معا في جنازة مهيبة شاركوا فيها مئات من الأقارب ومئات من الأصدقاء. ولدينا صور من الجناز. رحم الله هذين الشقيقين، رحم الله مصر من كل حزن ومن كل أسى. أمور مؤسفة، أمور محزنة. لماذا هذا الضلال الذي يحل على جميع الشباب المضل الذي يحاول أن يعكر الصفوف بين الإخوة المسيحيين والمسلمين؟ هالة سرحان. وسؤال إيناس الدغيدي: اتجوزت هالة سرحان في السر؟ وإيناس الدغيدي أجابت بدون تردد وبكل جراءة: اضطررت أن أقول هذه المقالة لأشهدكم مدى تفاهة وسخافة الإعلام. قالت المخرجة المصرية إيناس الدغيدي عن قصة زواجها من الإعلامية هالة سرحان، والتي فجرها المستشار مرتضى منصور في هجومه عليهما، وقال حينها إن إيناس الدغيدي وهالة سرحان قد تزوجا في باريس، الأمر الذي فجر جدلا. وقالت إيناس الدغيدي لخلال استضافتها ببرنامج المتوحشة مع الإعلامية سالي عبد السلام والذي يذاع عبر فضائية أن زواجها من هالة سرحان شائعة ومفيش حد بينجح من غير ما يتحدف بالطوب، وخاصة المصريين والعرب بيحبوا يحدفوا الناس بالطوب. وعن التصريحات التي أدلى بها المستشار مرتضى منصور والذي روج لشائعة زواجها من هالة سرحان، قالت مرتضى منصور بتاع فرقعات وهو صديقنا ولكن لازم يقول إفيه، ودلوقتي مفيش صحوبية ولما بشوفه بسلم عليه. ووجهت المخرجة إيناس الدغيدي رسالة خاصة لهالة سرحان قالت فيها: الأيام الحلوة اللي بيني وبينك عمرها ما هتتنسي، محدش هيوقع ما بينا تاني أبدا. إيناس الدغيدي بعشق عالم الرجالة. وفي سياق آخر كان قد حلت المخرجة إيناس الدغيدي ضيفا ببرنامج كلام الناس في رمضان، والذي تقدمه الإعلامية ياسمين عز، والذي يذاع على فضائية MBC مصر، في حوار تحدثت فيه الدغيدي عن الكثير من المحطات الفنية الهامة في مسيرتها. وقد تحدثت إيناس الدغيدي عن الفنان أحمد زكي، وقالت: كان صديقي جدا وكان جاري وبيجي ويقعد في البيت عندي
وكان متعب في التصوير لأنه كان بيكون قلقان دايما متوتر من كل أفلامه. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، ونهنئ أخوتنا المسلمين مرة أخرى بكل بعيد الفطر المبارك، ويجعل مصر في سعادة وهناء. لا تنسوا اشتراككم في القناة، قناة الملكة والأمير. شكرا لكم ولمحبتكم.